الشمس بفي جبينك، بحق لك وطنك دينك، لو هالدنيا سألت مينك قلن إنك لبناني. لبناني وكل ما بتطل بتوزع حبك عالكل. صورت لك اياهم مشان تاخذيهم. كلك ذوق. عليك تدل وتعرف انك لبناني. لو هالدنيا سألت مينك قلن انك لبناني. أنا لبناني وشايف حالي وطني رح أبقى، بمشي بفخر جبيني عالي وحلمي يعيش ويبقى. أنا لبناني وشايف حالي وطني رح أبقى. تبدلتوا الفاليه؟ ايه كان في مدنية قصدك. ايه هلا قد ايه إذا بدي انزل؟ 5. Thank you. كل بيحبها وتوصل أصوات الحرية، ترفع صوت اللبناني بعده حقه وجرأة. أنا لبناني وشايف حالي. هلا أنتم في عندكم شيء اسمه VIP؟ VIP. شو هو؟ VIP. شو هو يعني؟ اللي هو بيتضمن قلت لك الفرش، 4 أبواب، أرضيات، من التابلو للصندوق. حتى بالمحطات البنزين صار في شيء اسمه VIP؟ ما فهمت. عم قول حتى بمحطات البنزين في VIP وفي عادي؟ طلع هيك silent detailing اخر وحده من تحت. ايه، و VIP شو خصوصياته؟ يعني انا بتقعدوني بقلب قهوة VIP قلت لك شو بيتضمن، اللي هو 4 كراسي، 4 مقاعد بيتنظفوا كلهم، بيتلمعوا. قد ايه بكلفني؟ فيك تاخذيها على 32 37 42 ألف. Okay، مين بيعمل VIP عادة عندكم؟ كل يوم تقريبا عم نغسل 30 سيارة VIP. لبناني طبعا يا سيدي، من هاك الضياع.